الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم؟ قال فما خطبكم؟ قال فما خطبكم؟ قال فما خطبكم؟ خطبكم خطبكم أيها المرسلون. أيها المرسلون. أيها المرسلون. أيها المرسلون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا قالوا إنا أرسلنا. قالوا إنا أرسلنا قالوا إنا أرسلنا. قالوا إنا أرسلنا قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمون. إلى قوم مجرمين. إلى قوم مجرمين. إلى قوم مجرمين. إلى قوم مجرمين إلى قوم مجرمين. لنرسل عليهم لنرسل عليهم. لنرسل عليهم لنرسل عليهم. لنرسل عليهم لنرسل عليهم حجارة من طين. حجارة من طين. حجارة من طين حجارة من طين. مسومة مسومة عند ربك للمسرفين. عند ربك للمسرفين. عند ربك للمسرفين. عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها فأخرجنا من كان فيها. فأخرجنا من كان فيها فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. من المؤمنين. من المؤمنين من المؤمنين. فما وجدنا فيها فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. غير بيت من المسلمين. فما وجدنا فيها فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين وتركنا فيها آية للذين آية للذين يخافون العذاب الأليم. يخافون العذاب العليم. يخافون العذاب الأليم. يخافون العذاب العليم. وفي موسى إذ أرسلناه وفي موسى إذ أرسلناه. وفي موسى إذ أرسلناه وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون إلى فرعون. إلى فرعون إلى فرعون بسلطان مبين. بسلطان مبين. بسلطان مبين. بسلطان